في مرحلة تانية من المراحل الفيلمية اللي محضرينها لحضراتكم، واللي هي بتتكلم عن الانفلونزا عموما، اللي هي من المشاكل اللي كانت في يوم من الأيام دمرت الصناعة في مصر، وبنأمل من الله سبحانه وتعالى إن الصناعة تنهض وترجع تاني. أول حاجة نتكلم عليها طالما نتكلم عن الانفلونزا هي انفلونزا الخنازير، لأن الخنزير هو المشكلة الأساسية فيه. الخنزير ده طبعا كائن ليه صفات غريبة جدا. الصفات طبعا الغريبه بتاعته ان هو اولا حيوان من الحيوانات الثدييه، وبيولد ولادات متعدده يعني بتبلغ تقريبا من 2 ل 14 خلفه، وممكن تعيش من حوالي 25 سنه، وبتستطيع الانثى ان هي تتناسل لمده 10 سنوات. وليه صفات غريبه جدا، منها صفات نفسيه وصفات عضويه. من الصفات النفسيه الغريبه جدا في الخنزير واللي بينفرد بيها ان هو من الحيوانات الديوسه. يعني ايه ديوسه؟ يعني ما بيغيرش على الانثى بتاعته. في كل الحيوانات اللي خلقها ربنا سبحانه وتعالى في حاجة اسمها نظام الحريم. نظام الحريم ده عبارة عن مجموعة، كل ذكر بيكون بيختص بمجموعة من الإناث بيحميها ويدافع عنها، وما يجرؤش أي ذكر تاني إن هو يقترب منها. الموضوع دوت مش موجود في حيوان الخنزير، ودي صفة غريبة جدا، ويخشى أن تنتقل هذه الصفة للإنسان عن طريق أكل لحومه. من الصفات الغريبة اللي هو بالرغم من ان هو بيشم كويس الا ان هو بياكل القاذورات، ودي مش عارفين ازاي يكون شمه كويس وبياكل القاذورات، وده معناه ان هو نفسه دنيئة. تاني حاجة الانف اللي هي مناط العزة في كل الكائنات، بيكون طبعا شكلها غريب جدا في الخنزير، بتكون طويلة وعريضة وما بيشوفش هو بياكل ايه منها، وبيضربها في الارض ويستخرج بيها الديدان والقاذورات اللي بياكلها. من الحاجات الغريبة أيضا في الخنزير إن ذكر الخنزير العضو الذكري بتاعه في غلاف. الغلاف دوت بيحتفظ بجزء من البول اللي بيعمل ريحة مش كويسة في العنابر، وبالرغم إن رأسه كبير إلا إن هو الفهم عنده قليل. من الحاجات بقى المشكلة كلها زي ما شفنا كده حضراتكم من التحور اللي بيحصل داخل جسم الخنزير، وده طبعا نتيجة إن الناس في بعض الأحياء الفقيرة في أمريكا الجنوبية بيربوا الخنزير بالاختلاط مع الطيور، وهي دي الكارثة. فدايما المشاكل اللي بتحصل من انفلونزا طيور بيكون منشأها الأساسي الخنزير وليس الطيور، وبتبدأ طبعا تنتقل من أماكن للتانية. ومن الحاجات الغريبة ان الخنزير برضو جلده ما فيش فيه علق، وبالتالي لما يحب ان هو يخفض درجة حرارة جسمه في أوقات الصيف والحر الشديد بيقلب نفسه في الطينة وفي القاذورات. ومن الحاجات الغريبة جدا في الخنزير ان هو بيأكل حاجات لا يأكلها كائن آخر على وجه الأرض غيره. يعني منها مثلا ممكن أعزكم الله يأكل البراز، وممكن يأكل الدم والجثث والقاذورات، حتى الجثث والرميات المتعفنة. ودوت طبعا اللي خلى ناس كتير ان هي تشوف ان دوت بالنسبة لهم حاجتين. طبعا الأكل في أي مشروع إنتاج حيواني بيشكل تقريبا 70% من التكلفة، فلما يكون الحيوان دوت هياكل جزء كبير من الغذاء بتاعه قاذورات وحاجات مش تعتبر مش مكلفة، فده طبعا كان عامل إغراء ان هو يربي الكائن القذر دوت. وفي نفس الوقت برضو من الحاجات الغريبة فيه ان هم حتى لما ربوه بطريقة التربية يعني نقول نضيفة شوية، بيأكلوه علف وحاجات من دي، برضو لما بدأوا يفحصوا لما بدأوا يفحصوا البراز بتاعه ويبحثوا عن الديدان ويبحثوا عن المشاكل اللي هو بينقلها، لقوا ان هي موجوده في حوالي 90 ل 80% منهم حاجه اسمها كرابتوسبوريديا، وده المرض دوت موجود بينقله الخنزير. وفي نوع تاني برضو مرض موجود في الخنازير منتشر بين الامريكان والكنديين. المرض دوت اسمه ترايكينيلا سبايراليز. ترايكينيلا سبايراليز ديت بيسموها الدودة الشعرية الحلزونية. المرض دوت كل 6 من الأمريكان والكنديين عندهم في واحد منهم مصاب بهذا المرض، وهذا المرض غير معروف في الدول الإسلامية إطلاقا، وغير معروف أيضا في الأماكن والأحياء الإسلامية في هذه الدول. ودي الدودة الشريطية المشهورة جدا اللي كل الناس تعرفها ديت، وهي يافعة خارج جسم بعد استخراجها من جسم الخنزير، ديت اسمها تينيا سوليوم. الدودة ديت من الدودة اللي تعتبر بتعمل كوارث على صحة الإنسان، لأن الدودة ديت البويضات بتاعتها بيسموها حاجة اسمها هايداتد سيست. الهايداتد سيست ديت أو الحيصلة ديت بتقدر إن هي تهاجر داخل جسم الإنسان من الأمعاء وتوصل لأماكن وبتدمرها.
ممكن توصل للمخ، وممكن توصل للكبد، وممكن توصل للطحال، وممكن توصل للرئه. ودي طبعا مكان ما بتروح بتدمر. ومن الامراض الغريبه جدا اللي هم لقوها في امريكا الجنوبيه وفي بعض الاحياء الفقيره خاصه في بوليفيا، لقوا ان الاماكن الفقيره انتشر فيها حاجه غريبه جدا وهي مرض الصرع. وطبعا لما قعدوا يبحثوا عن ايه هو الاسباب اللي ادت لانتشار مرض الصرع، خصوصا ان هم ما لقوش الظاهره دي ابدا موجوده في الاحياء الاسلاميه، فبداوا يتجهوا الى غذاء الانسان، وبداوا يعملوا مقارنه ايه المسلمين ما بياكلوهوش عشان ما يجيلهمش الصرع. فلقوا ان المسلمين ما بياكلوش طبعا الخنزير لانه محرم تحريم صريح في القرآن الكريم. وبداوا يعملوا دراسات حوالين المشاكل ديت، فلقوا ان الهايداتد سيست اللي هي البويضات او الحيصلات بتاعه دوده التينيا سوليوم موجوده في دماغ ومخ الناس اللي ماتوا بهذا الصرع. واتعملت عمليات برضو لاستخراج هذه الحيصلات من مخ مصابين كتار، وطبعا في حالات كتير بقت بالفشل. الامراض ديت بفضل الله سبحانه وتعالى غير معروفه على وجه الاطلاق في الدول الاسلاميه، وده طبعا لان ربنا سبحانه وتعالى مش هيحرم علينا شيء ابدا الا لنفعتنا. لكن برضو بالرغم كل المشاكل اللي احنا عرضناها ديت، هنرجع لنقطه مهمه جدا في الخنزير، وهي اهم من الديدان الشريطيه، واهم من الديدان الحلزونيه، واهم من كل الامراض اللي هو بينقلها. النقطه الاهم هو التشابه الغريب جدا بين الجهاز المناعي للخنزير والجهاز المناعي للانسان. ودي طبعا تعتبر من الكوارث اللي ممكن تعمل مشاكل كبيره على الانسان، لان الخنزير يعتبر مستقبل عام لجميع الفيروسات والميكروبات من الخنزير من الانسان ومن غيره. وممكن يحدث داخل جسم الخنزير تحور وتغير لهذه الميكروبات التي لا تنطبق على البشر لتخرج من الخنزير تنطبق على البشر. وهنبدأ بقى نتكلم في المرحلة الثانية، ونعرض لكم فيلم تاني بيتكلم عن انفلونزا الطيور وتعريف كل شيء بيدور عن انفلونزا الطيور، وهل الخطورة في انفلونزا الطيور ولا الخطورة في انفلونزا الخنازير، وايه الفرق بينهم، وهل هم شيء واحد ولا شيئين مختلفين. طبعا اول شيء اتجه ليه الاتهامات بالنسبه لانفلونزا الطيور وهي الطيور البريه، على اساس ان الطيور البريه بتكون مناعتها كبيره وان هي تقدر ان هي تسافر وتنقل الامراض. مع ان انا يعني بتساءل ازاي ان طير يسافر بمرض مميت وخطير بالنسبه للطيور، لان انفلونزا الطيور خطيره جدا على الطيور ولكن خطورتها على الانسان خطوره ضعيفه. دوت دكتور في قناه اسمها فيتستوريا بريطانيه بيشرح ايه هي انواع الانفلونزا. انواع الانفلونزا في اول حاجه النوع اي وده الخطوره كلها فيه، وفي نوعين تانيين هو بي وسي. المشكله في ايه ان هو بيصيب الطيور وبيصيب الحصنه وبيصيب الانسان وبيصيب الخنازير. اما النوع بي والنوع سي دولت بيصيبوا البشر. ايه الفرق بقى بين النوعين؟ الفرق بين النوعين بيتضح في الرسم الاتي. الجهاز التنفسي عندنا جزئين، جهاز تنفسي علوي وجهاز تنفسي سفلي. الجهاز التنفسي العلوي اللي هو طبعا من الحلق والبلعوم والانف، ودي طبعا والجيوب الانفيه، ودي طبعا اي مشكله تحصل فيه ما تعتبرش بتشكل مشكله وبتبقى انفلونزا عاديه جدا، حتى لو اتنقلت بين البشر مش هتسبب علينا اي خطوره. اما المشكله بقى بتكمن لو كانت هذه الانفلونزا بتصيب الجهاز التنفسي السفلي اللي هو الرئتين، لان الجهاز التنفسي السفلي بيكون في الاخر خالص الحويصلات الهوائيه اللي بيحصل عندها تبادل الاكسجين مع الدم. لو كانت هذه الفيروسات هتصيب هذه المنطقه فتعتبر هتصيب الانسان في مقتل، لان هي هتدمر الخلايا اللي بينتقل من خلالها الهواء الى الدم، وثاني اكسيد الكربون من الدم الى الهواء مره اخرى. يعني معنى كده بالظبط كاننا بنخنق الانسان وبنموته. طبعا الخلايا دي لما بتدخل فيها الفيروسات ديت بتدمرها. وده رسم توضيحي للفيروس. الفيروس ده عباره عن حاجه كده زي كوره، الكوره ديت عليها مجموعه
من الاشواك اللي هو الغلاف بتاعها. السبايكس ديت او الاشواك ديت عباره عن نوع حاجه اسمها جلايكوبروتين. الجلايكوبروتين ده نوعين، هيم اجلوتينين ونيور امينيديز، علشان كده بيسموها H1 H2 H3 وكذلك N1 N2 N3، وحسب النوعين بتوعهم بنسمي الفيروس. ودوت شكل لانفلونزا الطيور برضو قريب من شكل انفلونزا الانسان، وده برضو عليه مجموعه من الاشواك برضو بتسمى H5 و N1. طيب دلوقتي لو كان الانسان تعرض لاصابه انفلونزا، سواء كانت انفلونزا طيور او انفلونزا خنزير او غيرها، والانسان دوت كان جسمه متعرف على الفيروس دوت، هيقدر ان هو يرد عليه بمناعه، وبالتالي بيكسر الفيروس والفيروس ما يقدرش يعمل له حاجه. اما لو كان الفيروس جديد على جسم الانسان او غريب، فان المناعه مش هتلحق تسعف الانسان ويمرض الانسان وتظهر عليه علامات المرض حسب كل فيروس ونوعه. طيب لو انا عندي فيروس والفيروس دوت اصاب الانسان، وكان عندي قبل كده تحصين وعندي اجسام مناعيه مضاده لنفس الفيروس، زي ما قلت لحضراتكم هنقدر ان احنا نتغلب عليه. علشان كده بدأ العلماء يتجه الى تصنيع التحصينات اللي هي بيتحقن بيها سواء الانسان او الطيور، بحيث انها تكون لنا اجسام مناعيه مضاده لهذا الفيروس. وطبعا الفيروس دوت لما بيصيب الانسان وانا عندي اوريدي اجسام مناعيه مضاده ليه، بقدر ان انا اتغلب عليه واهزمه، نتيجه ان انا عندي القوه ان انا اواجه المرض. المشكله بقى اللي بتحصل ان انا ممكن احصن ويحصل ان الفيروس يتغير، وتبدا شكل الاشواك اللي هي الاتش والان دول يتغيروا، وبالتالي لما يجي الشكل الجديد عندي وانا سواء كنت انسان او كانت طيور، والماده المناعيه اللي عندي مش جاهزه على الشكل الجديد، بيفشل التحصين. المشكله بقى كلها بتحصل في ايه؟ بتحصل لما يكون انفلونزا الطيور يدخل معها خنزير، في وجود الانسان وفي وجود الطيور وفي وجود الخنازير، هي ديت اللي بتحصل بسببها المشكله. اما في وجود الانسان وحده ووجود الطيور لوحدها بدون وجود الخنازير مش هتحصل مشكله، لان الخنزير هو اللي مسؤول عن التحور الجيني للفيروسات، وده طبعا ما بيحصلش في كل الاحيان، ودوت اللي بيكون مدمر للبشر. يعني معنى كده ان المشاكل كلها ممكن تحصل نتيجه الاصابه من الخنازير وليس من الطيور. يعني انفلونزا الطيور علشان تكون خطيره لازم يكون عندنا نوع من التدخل ووجود للخنازير موجوده في نفس الحيز اللي بيتربى في الطيور. ونرجع برضو نكمل لحضراتكم الماده الفيلميه نفسها. ادي شكل الجهاز التنفسي للخنزير لما بتدخل في الثلاث فيروسات اللي هي فيروس انفلونزا الانسان وفيروس انفلونزا الطيور، في وجود فيروس انفلونزا الخنازير، بتدخل الفيروسات ديت وبيحصل لها تحور داخل الخلايا بتاعه الجهاز التنفسي، ودي زي ما حضراتكم في اللاي اللي هي بتاعه الرئه، بيبدا يدخل فيها الفيروس ويبدا يطلع لنا شكل جديد خالص، ينطلق باعداد مهوله طبعا من تحطم الخلايا اللي هو غزاها، وهي ديت اللي تبدا تعمل لنا مشكله وتاثر وتعمل اوبئه اللي ظهرت في العالم على 3 مرات. وديت شكل للفيروسات وهي بتنطلق من الخلايا متصوره بالمجهر الالكتروني. والموضوع دوت لما حصل سنه 1918، وكانت طبعا كارثه في تاريخ العالم، اودى بحياه 50 مليون بني ادم، يعني تقريبا 5 أضعاف اللي عملته الحروب العالميه كلها. وديت طبعا كانوا مسمينه الموت الاسود، اللي هو اجتاح منطقه اوروبا، لان في الفتره ديت كانت الناس بتربي الخنازير وبتربي الطيور في بيوتها. وزي ما حضراتكم شايفين كل الانواع اللي حصلت فيها مشاكل من انفلونزا الطيور على مدار العام، سواء سنه 1918 او غيرها، سواء اي نوع منهم، كل الانواع ديت كان السبب في المشكله كلها هو وجود الخنزير كعامل مشترك بين الطيور وبين الانسان.
واحنا طبعا في مصر الحمد لله تربيه الخنازير قليله جدا، حتى الاماكن اللي هي موجوده فيها تعتبر اماكن محدوده، وبالتالي ان شاء الله ما فيش مشكله على الانسان اطلاقا من انفلونزا الطيور. طيب نشرح بقى ايه الفرق بين انفلونزا الطيور، الانفلونزا العاديه واللي هي بتجيلنا، والانفلونزا اللي هي المدمره. وطبعا الفرق ما بينهم زي ما شايفين في الجدول، ان في الانفلونزا اللي هي المدمره او الوبائيه اللي هي حصلت 3 مرات في العالم وحصلت ارواح ناس كتير جدا، ما بتكونش موسميه، انما هي بترتبط بتحور وتغير جيني في الفيروس، وطبعا بيكون معاها بيحصل وفيات كتير جدا وبيحصل اصابات عاليه. اما المشاكل اللي هي الانفلونزا العاديه دي بتكون امراض بسيطه، لان هي زي ما قلنا لحضراتكم بتصيب الجهاز التنفسي العلوي ومفيش منها خطوره على الانسان. وطبعا بالنسبه للفيروسات اللي هي بتصيب الجهاز التنفسي العلوي ديت يفضل ان يحصل كل فتره ان احنا نجدد التحصين كل سنه، سواء للطيور او سواء للانسان، بحيث ان احنا نتماشى مع التغيرات اللي بتحصل في الميكروب. وما ينفعش ان انا اقعد سنه واثنين وثلاثه بحصن بنفس نوع المصل اللي انا بحصن بيه الطيور او بحصن بيه الانسان. لابد ان انا كل سنه ابدا ان انا اعمل بحث وابدا اجمع عينات واشوف ايه المشكله اللي موجوده عندي في المزارع. وطبعا الكلام ده مش هيتم الا اذا كان عندنا مركز بحوث قومي قادر ان هو يحل المشاكل اللي موجوده ويبحثها ويصنع بنفسه هذه التحصينات، وما نعتمدش طبعا في التحصينات على التحصينات المستورده فقط. لازم يكون عندنا مصنع خاص بينا يصنع التحصينات ديت على الدواجن المصريه وليس على الدواجن اللي من خارج مصر، لان طبعا كل منطقه بتختلف فيها المشاكل من منطقه لاخرى. وبالتالي لازم ان احنا نركز ان احنا يكون عندنا وعي وعندنا نضج وعندنا اهتمام بمجال الثروه الحيوانيه والثروه الداجنه في مصر، لان طبعا الرد الفعل الغريب جدا فعلا مدمر للثروه الحيوانيه، لان احنا كان عندنا ثروه حيوانيه ما شاء الله كانت كبيره جدا. لما نبدا نتكلم ونقول ان مجال الدواجن يهدد بسبب انفلونزا الطيور، الكلام ده طبعا لازم يكون ليه تفكير منطقي وتفكير عقلاني، لان احنا زي ما احنا عارفين وزي ما كل الناس عارفه ان طيور الانفلونزا بتاعتها علشان تكون مدمره لابد من وجود خنزير يعمل تحور لهذا